موطني موطني الجلال والجمال والثناء والبهاء. إنها الفاجعة، يوم أسود تعيشه الجزائر مع مطلع يوم الأربعاء 11 أفريل 2018. عائلات وأصدقاء وأحباء الواجب الوطني يستيقظون على خبر سقوط طائرة عسكرية من نوع إليوشن روسية الصنع تقل حوالي 300 فرد من حماة الوطن. كانت متجهة من مطار بوفريك العسكري نحو ولاية بشار، لكن بعد إقلاعها بدقائق أسقطها القدر بمنطقة بن مراد بإحدى المزارع المجاورة للمطار العسكري التابع لولاية البليدة. أرواح ترتقي إلى بارئها بعد هذا السقوط المروع الذي هز كل الجزائر، مخلفا أزيد من 250 شهيد. حقا فليقم الوطن لينحني إجلالا لأرواح أبطاله، لأن الشمس غابت خجلا من تلك الشموس. ما عسانا أن نقول لكل أم فقدت فلذة كبدها في هذا اليوم الحزين: صبرا يا أماه، فإن موعد ابنك الباسل الجنان، فيا الله ألهم قلب كل أم ودعت ابنها بشوق وعائلاتهم الصبر والسلوان. رحم الله شهداء الواجب الوطني، إن لله وإنا إليه راجعون.